بصوا يا شباب، الناس اللي لسه ما جاتش ايطاليا، عندي لكم كام نصيحه كده. اولا، لو انت مثلا في مصر او في بلدك، ما تخليش حد يضحك عليك ويقول لك آه انا هسفرك وهشغلك بره ومش عارف هديك، تاخد مرتب مش عارف 2000 و 3000 يورو والحاجات دي في ايطاليا يعني. ايطاليا كلها على بعضها اصلا ما فيهاش ال 2000 يورو والله العظيم. 2000 يورو ده تاخدهم امتى؟ لو انت مثلا راجل شغال حاجه مهمه وشاطر جدا، او زي ما بنقول في مصر كده انت معلم في الشغله بتاعتك، فممكن تاخد ال 2000 يورو ممكن كمان. ولكن اي حد مثلا اي شركه تيجي بتاعت سفر وكده تقول لك ده انا هسفرك واشغلك والكلام ده كله، تاخد 2000 يورو وسكن واكل وشرب، ده اسمه فتي. دي ناس فتايه وكدابه، دول نصابين من الاخر يعني.